सकीना ने हर तमाचे सकीना ने पुकारा बाबा मुझे आपके कातिल हमारा बाबा मुझे आपके कातिल सारे बोले नाम माला
ठीक है ऐसा وجعلته سيدا من السعداء قائدا من القوم قائدا من الصالح وآتيته المواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء هذا من دعائهم ومحجته بك بقولك من الجهالة وحيرة ضلالتك وقد تواضع من صرفه الدنيا وباهته بالأرض الأدنى وشراقته من ثمن الأوكسة واستكبرت وتركه بهواه واتخذك واسقط نبيك وطاعته
من الشقاق والنفاق وحملته أوزار المستوجبين النار وجاهدوا فيك صابرا محتسبا حتى ضحك في طاعتك وجبه واتبعوا حبيبه والله الله وعنهم كانوا وبيلا وجبوا مذابا أليما السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن سيد الأوفياء أشهد أنك من الله ومن عبيده عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت مقيدا مظلوما شهيدا وأشهد أن الله مجد ما وعدك ومهلك ومهلك من قتلك ومعذب من قتلك وأشهد أنك رميت بأهل الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين قل على الله من قتلك قل على الله من ظلمك قل على الله من سمعت بذلك ورضيتك اللهم إني أشهد اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله أنك كنت نورا في الأسرار الشامخة والأرحام المتعنة لم تنمك الجاهلية بأحداثها ولم تلبسك متلهمات من ثيابها وأشهد أنك من قائم الدين والأبطال المسلمين ومعاقل المؤمنين وأشهد أنك إمام البر التقي الرضي الكثير العادل المالك وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والغربة الوسطى وأشهد على أهل الدنيا وأشهد أني بكم مؤمن وبيابكم مؤمن بشرائعي وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سمع وأمري لأمركم واتبع نصرتي لكم وعدت حتى يأذن الله لكم ومعكم مع عدوكم وطاعة الله عليكم وعلى أرواحكم وشاهدكم وشاهدكم وخائركم وظاهركم وباطنكم آمين يا رب العالمين.